ماما خاله طالع دلوقتي افتحي له الباب. عرفت منين يا ندى انه طالع؟ لحظات صمت وجرس الباب بيض. جريت افتح لقيت اخويا محمد. بصيت لي بنتي بخوف ودخل اخويا وقال لي مالك يا رضوى. شدته من ايده ودخلنا على اوضه وقلت له ندى فيها حاجه غريبه يا محمد. قال لي حاجه ايه مش فاهم. قلت له انت جاي هنا دلوقتي؟ قالت لي قومي افتحي الباب قبل ما ترن الجرس. قال لي طب ما يمكن شافتني من البلكونه وانا جاي. بس ازاي انا وهي كنا قاعدين في الصاله؟ انا قلبي واجهني ودي مش اول مره تعملها. ازاي يعني يا رضوى الكلام ده؟ عادي يمكن حست بيها وانا طالع. يا محمد افهمني، البنت فيها حاجه غريبه. من كام يوم جابت لي التليفون جنبي وقالت لي بابا هيرن عليك يا ماما، وسابته ومشي. ولما رن عليا سالته انت قلت لندى انك هترن؟ قال لي لا. ومره تانية كانت اختي هناء جايه عندي هنا وكانت عامله لي مفاجاه. لقيت ندى قبلها بشويه لما شافتني بلبس وخارجه لقيتها بتقول لي خالته هناء رجعت من السفر وجايه يا ماما استنيه. استغربت وقلت بس هناء ما رنتش علينا النهارده ولا حتى قالت لي انها رجعت من السفر وغيره كتير. قال لي اهدي بس كده، انت اكيد مكبره الموضوع وبتخوفي نفسك على الفاضي. قلت له انت متاكد؟ قال لي ايوه. طب وبالنسبه انها قاعده في اوضتها ال 24 ساعه وقافله الباب عليها، دي كمان حاجه ما تقلقش وهي لسه طفله. قال لي دي بقى العيب منك انت اللي مش عارفه تحتويه، ودي بنتك الوحيده ولسه صغيره، قربي منها يا رضوى، هي اكيد في السن ده محتاجاه. قلت له حاضر يا محمد. قال لي انا هدخل اسلم على ندى وبعدين همشي. وراح اخويا لحد باب اوضتها، قامت فتحت له الباب قبل ما يخبط، لف وشه وبص لي كانه هو كمان استغرب. قال لها انا ماشي